لنفرض ان في شخص واقف اعلى المبنى والقى كرة من اعلى المبنى. راح نلاحظ ان الكرة هذه راح تقطع مسافات مختلفة بأزمنة متساوية. أزمنة متساوية مثلا في كل ثانية. بما أنها تقطع مسافات مختلفة بأزمنة متساوية، هذا يعني أن الكرة هذه تتحرك بتسارع معين، والسرعة ليست ثابتة، لأن لو كانت السرعة ثابتة لاحظ إيش راح يصير. الكرة راح تقطع مسافات متساوية بأزمنة متساوية. فإذا في هذه الحالة الكرة راح تقطع مسافات مختلفة بأزمنة متساوية، هذا هو الصح. لكن في هذه الحالة السرعة هني ثابتة، تقطع مسافات متساوية بأزمنة متساوية، وهذا لا يمكن يصير تحت تأثير الجاذبية الأرضية. فهني تقدر تلاحظ أن المسافات متساوية. أما هني في البداية كانت المسافة بينهم قليلة، بعدين زادت أكثر، بعدين أكثر وأكثر. هذا يعني أن الكرة تتحرك تسارع الجاذبية الأرضية لازم تحفظه، جي تساوي 9.8 نيوتن على كيلوغرام، أو تقدر تقول متر على مربع ثاني. قربونها بعض المرات واحفظ هذه القيمة أنها هي 10 نيوتن على كيلوغرام، وهي نفسها متر على مربع ثاني. نرسم المحور السيني. هذا المحور السيني، وهذا هو المحور الصادي. لاحظ أن الحركة صارت على المحور الصادي. هذا يعني أن الجسم يخضع تحت تأثير جاذبية الكوكب اللي ألقى من الجسم أو اللي أسقط من الجسم. في حالة الأرض تسارع الجاذبية 10 نيوتن على كيلوغرام، فالقوة اللي جذبت الجسم للأسفل هي قوة الجاذبية الأرضية، وتقدر تقول عنها قوة الوزن. وبما أن هي قوة يعني وحدتها بالنيوتن، فإذن هذا هو محور واي أو المحور الصادي، هذا هو المحور السيني أو محور إكس. إذن إذا قلت لك أبي تعريف الوزن، هو نفس قوة الوزن، يعني قوة الجاذبية الأرضية المؤثرة على جسم معين. مجال الجاذبية اللي هو جي أو شدة مجال الجاذبية تمتد إلى خارج الأرض. فإذا تخيلنا أن هذه هي الكرة الأرضية، فمجال الجاذبية يمتد إلى خارج الأرض. هذا هو مركز الأرض. هني عند مركز الأرض شدة الجاذبية عالية، لكن كل ما ابتعدنا عن مركز الأرض كل ما قلت شدة الجاذبية الأرضية. الحين أنا بسألك سؤال، هل في فرق بين الوزن والكتلة؟ لما تتذكر التعريف راح تعرف الفرق. الكتلة هي كمية المادة في الجسم، فكمية المادة ما تتغير. الكتلة هي من خواص المادة، فوين ما وديت الجسم على أي كوكب الكتلة ثابتة ما راح تتغير. لكن الوزن يعتمد على جاذبية الكوكب، فإذا الوزن يختلف باختلاف الكوكب. على سبيل المثال إذا خذيت كتاب ورحت فيه على سطح القمر راح تحس أنه أخف من على سطح الأرض. السؤال ليش؟ لأن جاذبية القمر أقل من جاذبية الأرض. عشان كذي لما تروح القمر وتنقز أو تقفز بالقمر راح تقفز مسافة أعلى، فتحس أنك أخف. ليش؟ لأن الجاذبية أقل عند سطح القمر. على سبيل المثال إذا كان عندي جسم كتلته 1 كيلوغرام، الكتلة هذه ثابتة سواء بالمريخ أو بالأرض أو على القمر، ما راح تتغير. أما الوزن راح يختلف من كوكب إلى آخر. على سبيل المثال اللي كتلته 1 كيلوغرام راح تكون وزنه على كوكب الأرض 10 نيوتن، لكن 1 كيلوغرام على القمر ما راح يكون 10 نيوتن، راح يكون أقل من 10 نيوتن. على فكرة شنو يعني إن 1 كيلوغرام لما تحطه على سطح الأرض يعادل 10 نيوتن من الوزن؟ هذا يعني أن كل كيلوغرام من المادة عشان يسقط نحو الأسفل بتسارع 10 نيوتن على كيلوغرام يحتاج إلى 10 نيوتن. فإذا الوزن الناتج عن جذب الأرض لهذا الجسم هو 10 نيوتن. على فكرة وحدة الكتل، الوحدة هي 1، ولأن كتلة فوحدة الكتل اللي هي 1 كيلوغرام،
وقوة الجاذبية الأرضية المؤثرة على وحدة الكتل اسمها شدة مجال الجاذبية الأرضية، وهي نفسها جي. فإذا يبي قيمة جي اللي تحافظها 10 نيوتن على كيلوغرام. أخذ هالمثال: صندوق كتلته 1 كيلوغرام طبق عليه قوة 4 نيوتن، وصندوق آخر كتلته 3 كيلوغرام طبقنا عليه قوة 12 نيوتن. هل سيصلان إلى الأرض بنفس اللحظة؟ خلونا نشوف. نلاحظ من السؤال أن يبي التسارع. إذا تساوى التسارع عند الجسمين هذا يعني أن الجسمين راح يوصلون إلى الأرض بنفس اللحظة. خلونا ناخذ الجسم الأول. قانون الوزن، والوزن يعني W هو حاصل ضرب الكتلة بالجاذبية الأرضية. فهذا الجسم الأول، فالوزن الجسم الأول، فراح ناخذ كتلة الجسم الأول. خلونا نحط هالقانون هذا في مثلث. هذا مثلث، الوزن فوق والوزن هو القوة، أما الباقي كلهم تحت. يصير تعكس بين الأم والجي لأن الضرب عملية إبدالية. احنا نبي الجي اللي هو تسارع الجاذبية، فإذا راح نقول أن الجي تساوي الوزن على الكتلة، وهذا الجسم الأول. الوزن معطيني إياه أنه هو 4 نيوتن، والكتلة الجسم الأول 1 كيلوغرام. فإذا التسارع 4 نيوتن على كيلوغرام. نروح على الجسم الثاني، نفس المثلث، الوزن فوق تحت الأم والجي. احنا نبي الجي، فراح نقول ان الجرافيتي هي حاصل قسمة الوزن الكتلة، فالوزن الثاني للجسم الثاني وبالتالي الكتلة للجسم الثاني. الوزن للجسم الثاني 12 نيوتن وكتلته 3 كيلوغرام، هذا راح يعطيني 4 نيوتن على كيلوغرام. فبما أن الجي الأولى ساوت الجي الثانية، هذا يعني أنهم راح يوصلون إلى الأرض بنفس اللحظة. فإذا الصندوق الخفيف والثقيل راح يوصلون إلى الأرض نفس اللحظة إذا أسقطهم من نفس الارتفاع. 4 نيوتن على كيلوغرام، هذا واضح أن كوكب غير الأرض، هذا كوكب المريخ، لأن كوكب الأرض تسارع الجاذبية 10 نيوتن على كيلوغرام. وهذا دليل أن القانون الثاني لنيوتن صح، اللي قال أن إذا أثرت القوة، محصلة القوة على جسم، راح تكسب تسارع في اتجاه هذه القوة. ما الذي يبقي القمر مستمرا في مداره حول الأرض؟ قلنا من قبل أن مجال الجاذبية الأرضية يمتد إلى خارج الأرض، وكل ما ابتعدت عن المركز كل ما قلت شدة مجال الجاذبية الأرضية، وبالتالي الذي يبقي القمر مستمرا في مداره هو مجال الجاذبية الأرضية لأنه ممتد إلى القمر. فلنفرض أن احنا عندنا شخص كتلته 100 كيلوغرام، وهذا الشخص راح عند أكثر من موقع على الأرض. هل تتوقع وزنه راح يتغير؟ احنا نعرف أن الوزن هو حاصل ضرب الكتلة في عجلة الجاذبية الأرضية. الوزن الكتلة هي 100 وعجلة الجاذبية حفظ 10، فالوزن 1000 نيوتن. لأنه هو موجود على نفس الكوكب وغير موقعه وهو على نفس الكوكب، فالوزن ما راح يتغير، راح يظل 1000 نيوتن لأنه يخضع إلى نفس الجاذبية الأرضية اللي هي 10 نيوتن على كيلوغرام. شلون نستخدم الميزان ذو الكفتين؟ الهدف من الميزان هذا هو مقارنة وزن كتلة مراد قياسها مع وزن كتلة معيارية ثانية، فكل واحد راح تحطه في كفة. إذا تساوت الكفتين هذا يعني أن لهم كتلة واحدة وبالتالي لهم وزن واحد. أنا عرفت أن لهم وزن واحد لأن اثنيناتهم على نفس الكوكب، وبالتالي يخضعون إلى نفس تأثير الجاذبية الأرضية، نفس شدة مجال الجاذبية. فإذن هذا اللي تشوفه قدامك هو ميزان ذو كفتين، وحطينا عليه كتلة احنا نبي نقيسها، فنقارنها مع كتلة ثانية اسمها الكتلة المعيارية. فإذن هذه يسمونها الكتلة المعيارية. إذا تساوت الكفتين
هذا يعني أن كتلة الجسم هذا تساوي كتلة الجسم هذا، ولأنهم على نفس الكوكب وبالتالي يخضعون إلى نفس شدة مجال الجاذبية، وبالتالي راح يكون لهم نفس الوزن. فلنفرض أن الكتلة المعيارية هي 250 جرام، وقال لك احسب وزن الجسم المراد قياسه على الكفة الأخرى. ايش راح تسوي؟ بما أن الكفتين متساويتين، هذا يعني أن الكتل متساوية، وبالتالي الكتلة الجسم الثاني هي أيضا 250 جرام، بس الجرام هي وحدة مو دولية. عشان أحول من الجرام إلى كيلوغرام، هل أضرب ولا أقسم؟ احنا قلنا عشان تحول من كبير إلى صغير لازم تضرب، لكن أنت في هذه الحالة قاعد تحول من شيء صغير إلى شيء كبير، يعني لازم تقسم. فراح أقسم على 1000، لأن الكيلو باللاتيني يعني 1000. فإذا راح أخذ 250 واقسمها على 1000، هذا راح يعطيني ربع 0.25 كيلوغرام. وهو يبي الوزن. الوزن هو حاصل ضرب الكتلة بالجاذبية. تقدر تشوف هذا من المثلث. قلنا أن الوزن فوق والأم والجي تحت، لأن بالوزن فنقول الوزن هو حاصل ضرب الكتلة بالجاذبية. فراح نعوض عن الكتلة قيمتها، والجاذبية حفظ اللي هي 10 نيوتن على كيلوغرام. لاحظ أن الكيلوغرام هذه تروح مع هذه ويتبقى عندي نيوتن، وهذه هي وحدة الوزن. فإذا الوزن راح يساوي ربع 10 2.5 نيوتن.